واحد صباح الخير والربح عليكم. خوتي خواتاتي، صباح الخير عليكم. اليوم ما غنشوفوش العشاء وما غنشوفوش الغداء، اليوم غنشوفوا الفطور ولكن ما غنشوفوش البطاطا. هنا فطور الصباح غادي ندير لاتاي بالبطاطا. شنو هو؟ لا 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 لا، ما يمكنش، هذه ما تكون غير شي حلمه ديال العصر. هذه عاودي شنو قلتي، عاودي، حتى انا متاكد باللي هادشي ماشي بصح. غادي ندير لاتاي بالبطاطا. ناري والله حتى بصح. كاين اتاي بالنعناع، اتاي بالشيبه، اتاي بالزعتر، وانت شنو درتي لينا؟ اتاي بالبطاطا. حنا لاتاي نتاعنا كنديروه بالبطاطا القبيلة ديالنا، ما نكذبش عليكم. كون غير كذبتي يا اختي توتي وما ديريش فيه البطاطا، انت دايرة فيه البطاطا، ديك الساعة ديري فيه التاكش. ايوا وصافي، باش السكر يزيد لها عسل والبطاطا تزيد لها عسل على عسل. ما البطاطا شنو غتزيد لها؟ والبطاطا تزيد لها عسل على عسل. فهمتي؟ هنايا فرقبت على الدجاجة ديالي لقيتها ما بيضتليش. الدجاجة ما بيضاتش اختي توتي، كيف بغيتيها تبيض وانتيا كتوكليها البطاطا؟ مالها هاد الصباح مشيت جبت داك البيض بالحانوت. الحمد لله حيدات البطاطا من اتاي. وصافي ندي داك ناري باقا فيه.